والله قصة غريبة، أول مرة بسمعها. أها. خير الكلام ما قال ودل، كتر أمثالك الحلو يا عم، نور السهرة بحكمة وعبرة، نور السهرة بحكمة وعبرة، كتر أمثالك الحلو يا عم. قصة وحدوتة معها نلتم، قصة وحدوتة معها نلتم، كتر أمثالك الحلو يا عم. ريحة البلاد قصة الجداد، ريحة البلاد قصة الجداد، كتر أمثالك الحلو يا عم، كتر أمثالك الحلو يا عم. خير الكلام مثل ودل. الله، النغمة هاي بتذكرني بأيام البيادر وأيام الدراسة، القمح والسمسم والعدس. الله. على بيادر الدمون. هذا عكا. بأي مثل بذكرك؟ أيوة. والعلم عند الله. هذا المثل اللي بدي أقول لك إياه، اللي هو اللي بيعرف بيعرف والما يعرف بيقول كف عدس. طبعا كل واحد بيقوله بلهجة ثانية، بالعراق بيقولوا له اللي يدري يدري والما يدري يقول كف عدس، واللي باليمن بيقولوا اللي ما يدري يقول قبضة عدس. على الشكل هاي المثل بيروي قصة فلاح عنده هالبنت وحيدة أمورة، وأيام الصيف تحلو الجلسات على البيادر، إكوام القمح يا عيني، وهناك الدراس، وتحلو السهرات. شوف انت بدر، وبحبوا الناس الرطوبة وبحبوا هيك البرود، بتلاقيهم مقحين على البيادر جماعات جماعات، هون وهون، كشش كشش، شغلة حلوة. فلاح من الجملة عنده هالبنت بتساعده بدرس العدس. العدس بيجيبوه كوام كوام، وانا بشايف كيف بيزرعوه بالدمون. ايام الخير بالدمون كانت مشهوره بلدنا مثلا بالبطيخ والسمسم، ومن الجمله طبعا القمح والذره، ومن الجمله العدس. العدس بحطوه كوم لذيذ وبخبطوه ضرب هين جدا جدا، بصير مثل عرمي. القمح بسموه كديس، وهذاك تبعين العدس عرمي او كومي. طبعا في ناس ايش راح جاي، كأن البنت عينها من شاب والشاب عينه من بنت، شاف هناك قريب على البيدر وابوها ملهي بهالعدسات، بغربل وبساوي وبيشتغل وبجمع وبنقي وبيقيم وبحط ملتي. هو اجى على طرف الكديس والعرمة العدس، حكاها ما حكاها، التفت الابو شاف وضع ما عجبه، هجم الولد، حط ركيد وهرب. ايوه، هرب من قدام جماعه ناس واقف قاعدين هناك، لك مالك تركض هيك ليش هيك؟ مع جريت الابو كمان لاحقه بده يمسكه، مالك ابو شو عامل؟ شو عامل؟ ما بيخلصوا، يقول لي عم يحكي مع بنتي بوضع لقيته مع بنتي، ما بيخلصوا. طيب يا ابني انت ليش هيك تركض؟ شو عملت ليش؟ قال له ابدا، مسكت كف عدس، قبضة عدس، مسكتها هيك ولحقني. قالوا له ولو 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 على قبضة عدس، على حفنة عدس لاحقوا للشاب وعملوا الفيلم هذا. ولا الابو بقول لي بحسرة، اللي بيعرف بيعرف واللي ما بيعرف بيقول كف عدس. وهيك يا خال المثل قال اللي يعرف يعرف واللي ما بيعرف يقول كف عدس. اسمع معي يا خال، اسمع المثل شو قال، اسمع معي يا خال، اسمع هالمثل شو قال، اسمع معي رد وقول ودندن معي هالموال. ايوه. اللي بيعرف بيعرف واللي ما بيعرف شو بقول كف من عادة. اللي بيعرف بيعرف والما بيعرف شو بيقول كف من عادة. اللي بيعرف بيعرف واللي ما بيعرف شو بيقول كف من عادة. لا أنا سيدي المثل كما بقول غلب مستيري ولا غلب فضيحة. الله عليك. طبعا. الله. والله قصة غريبة أول مرة بسمعها. أها. خير الكلام مثل ودل، كتر أمثالك الحلوة يا عم، نور السهرة بحكمة وعبرة، نور السهرة بحكمة وعبرة، كتر أمثالك الحلوة يا عم. قصة وحدوتة معها نلتم، قصة وحدوتة معها نلتم، كتر أمثالك الحلوة يا عم. ريحة البلاد قصة الجداد، ريحة البلاد قصة الجداد، كتر أمثالك الحلوة يا عم، كتر أمثالك الحلوة يا عم. خير الكلام مثل ودل.